نهر العطاء قصيدة مهداه إلى سمو الشيخ حمدان بن زايد آل نهيان ممثل الحاكم في المنطقة الغربية حفظه الله. كلمات الشاعر علي الهفيت الشميلي، إلقاء عبد الله السمين الحربي. أنا محب حبي بلا حدود للدار والقادة هل العرفان، وصوتي لداري ما هو مفقود يصدح ولا طيلة الأزمان، وعلى سبيل المدح والمقصود شخصية فيها الشعر يزدان. سلام عرفان ولا أجدود يا سيدي نبض الوفا حمدان، حمدان بن زايد سليل الجود النادر المهيوب والمزبان، وقت الشدايد في وقوفه طود وفي الموقف الحازم وسيع بطان. أخذت من زايد يا ذخر العود كل الحكم والمرجله بتقان، صيتك يا ابو سلطان دهن العود واسمك الجزلات القصيد اوزان. لابن الوطن انعم من الماهود من طفل من شواب من شبان، ما تعترف بالمعضله والكود انت لها يا ابن الكرام احصان. شجاعتك مثل الشبا المحدود وشورك ورايك منهج وعنوان، وصدرك يا ابو سلطان بحر وفود ورحابته لابن الوطن ديوان. بابك الغيرك ما هو بمردود وبشاشتك برق على الحجان، ومخافة الله نهجك المعهود وعدلك على كل السبل ميزان. تسبق بصملاتك هبوب النود وراحة يمينك ماطر ودان، للخير والوقفة وفي وعود وكفوف كالثنتين نهر حسان. مدحي ما هو زايدك وانت الزود، مدحي ممر وسيرتك مستان، تأخذ صفاتك لنجوم عقود وعلى فخرك يحنك الولدان. عيال زايد دوم ترقى سنود مثل النجوم هلي على الأوطان، والله ما نلبس حيرة المضهود ما دام فينا شجرة نهيان.